كيفك؟ Bonsoir. Comment va? Ça va? Ça va très bien. زعبير. Hi. كل الأكاديمي ريحتها بس. عم نطبخ. Bonjour. Bonjour. Do you hear the في حدا يوعي الصبي اللذيذ؟ رافائيل. Bonjour monsieur. Ça va? صباحك، قام صحيت من نومي. Bonjour. Hear the people sing, singing a song. ما فيني اتخلى عنك. كلكم منيح؟ La forme, la forme. بعيوني. شو يا قلبي؟ La forme, wesh. بعيوني دي لمين؟ كده ما ريحتها مقلوبة كلها. Je sais pas. طيب قرب على قهوة. On pète la forme, madame. C'est très bien. يعني تفضلوا قعدوا please. بعيوني لمين؟ بعد في حدا؟ دينا و ريحة بصل شي بينكي. حبيبي من الاكل بشاميل. مش على هيك، انا قاصص بصل ومش مغسل ايديه يعني. عامل حالي ما عم بسمع وما عم شم. مش بسمع عم بسمع. Okay. ماما دينا عباس. وين؟ عم تساعد مامته لعباس. لا لا She's coming, she's coming. جاية. شو رايك؟ حنان، حنان بفرنسا. شو رايك بال prime مدام؟ احنا خلص استنى. كده خضيت. رأيي بال prime؟ Yes. مش اليوم رح أطلع. لا لا لا، please please please. مع انه كل عادة بتقولي لنا هيك وبعدين بتعطينا رايك بال prime، بيجي هذا الشهر طف وبعدين بيجي مسواجه، يعني عادي انه عادي، ما تعودنا بنعمل خلص صرنا 9 prime وداخلين على 10 prime. يعني قصدي رايك مش هيزود ولا ينقص من اللي هادي هيقوله، فقولي له كده كده هيقول يعني. هو كده كده هيصدمني. مدام ماري الصبح عطتنا رايها، انت كمان اعطينا. منيح. وهادي بيعطينا رايه، كل prof يعطينا رايه. ضغطنا عليكي، خلاص ضغطنا عليكي. Ce qui est افتح لي. Ce qui est un petit peu logique. Hi، كيفك؟ Ça va? Merci. Thank you. ماما. Okay، هو انا ماما ولا ال cadeau من الماما؟ ميرسي حبيبتي، قولي لها ميرسي كثير. انت الماما يا قلبي يا روحي، انت الماما. انت بدك تبلش ترتاح شوي لنقدر نبلش الصح، وانا رح سكر الباب. هي باب، لو بتسكر 10 ابواب ما حدا يسمع. ما يعني. لا يسمع شو؟ يسمع شو؟ لا كرمال لانه الطبخ ريحة البصل شيء عامة بالاوضة، يعني حاسس حالي. انت بتعمل سيلفي؟ Okay، فينا فينا نبلش، فينا نشوف الاغاني. فينا نشوف الاغاني، رح اقول لكم مين ضيف prime؟ عنا لسه ما اول تعرفش. غنية للبنات والشباب، بعيوني ليارا وائل. بعيوني انت بعدك بعيوني. في عنا لأنيس Can't Feel My Face، The Weeknd. I can feel my face when I'm with you. اغاني كلها اللي بتفتحوا لي But I like it. But I love it. Okay، وفي عنا للبنات يلا لنانسي عجرم. Wow. خلينا في نفرفش عنا يلا. للبنات قال صعب عليا لشيرين. الله، الاثنين حلوين. دايما احنا مع وفي surprise لذيذة للشباب. قولوا لي. بتقول انه ضيف الحلقة ملحم زين، وبيجوا الاغاني اليوم عشية. منيح اللي تبسم مروان على الخبر. خليها خليها حلوة كثير الابتسامة. حياتي بيات دو جواب زلمة. رح يغني معه. بس بدي بعد ما قلنا لك انك رح تغني. انا رح اغني معه. انا رح اغني معه. رح يجيبوا فرقة، كلنا رح نغني رح معه. يجيبوا فرقة موسيقية. لا بس بكره بشوف. فرقة موسيقية ما في محل. احنا كوبلي تاعك وطلع الشرف كله تاعك. يلا. تفضل يا مدام، تفضل. بكره بنشوف. سكنة صوتي مبحوح كثير، انا رح موت زلايمي من وقتها ما قلت لك هالقد بعدهم هالقد كثير، وحياة الله ما عم بمزح، ما عم مش معقول يكونوا بعدهم لهلا هيك. لا مش معقول، يعني قصدي عم فكر ليه معقول يكونوا بعدهم لهلا هيك. بعدني ما عم بقدر ابلع بريقي حتى. طيب هلا بال ايه رايك؟ لا قلت لها انا اخذت ارتال، بس شو؟ قلت في block على زلايمي. امتين بلشت الارتال؟ من وقتها ما قلت، هلا اليوم الصبح. يعني ما بلش يعطي افيه اصلا. شو اقول؟ هلا بس نخلص بنحكي، بس نخلص خليك معي دقيقتين. طيب بدك تعطينا هيك رايك؟ اعطينا صورة شاملة، اعملي معروف يعني please. مش ننطر الاساتذة يحكوا. وانا كمان وانا عم قلب. بلشي معك. لا. وما بدي اشوف. مش عايز، كنت لسه هقول والله مش عايز اشوف. Cordialement. لا ماني معصبة. لا وما بدي اشوف. انه ضروري يكون بدي اشوف. من بعدك حياتي ما عندي حدا. لا اكيد رح اشوف. Cordialement. ايوه كده، ايوه. يا زلمة شو انا بعرف وين بلاقي شيء. بذكرك انه انا فيني الاقي قبلك. ما فيك غلطه مان. ما فيك. Okay فيكم ترتاحوا شوي. رافائيل كنت كثير منيح بال prime، مروان كنت منيح، محمد عباس كنت منيح، دينا كنت منيحة، كنت منيح كثير منيح. انا انعدا شي قفله قفلتين بس الباقي كان كثير منيح، يعني كصوت والغشه كصوت وكمغنى الحمد لله. ايهاب كنت منيح، مابيل ما كنت بقلب الغنية، ما بعرف وين كنت بس مش بالغنيه. برات ال tonalité وبرات الغنية completely. انا شديت قالت لي بتعرفوا عم بقول شو بدي لكم شيء غلط. انت غنيت صح كل شيء بس حسيتك مش مرتاح، يعني ما كان عم بيرن الصوت 100% بس غنيت صح، ما غنيت شيء غلط. C'était très juste. وهايدي كنت منيحة وانت كنت منيح هول en général. انا مدام مبين علي كنت عم شد. انت وحنان ما كنتوا بالغنيه. انا ما اتصلت، ما كنتوا بالغنيه يعني. اتفقوا مع بعضكم. عن جد كنت تحت الغنية. اعملوا اجتماع، اعملوا اجتماع. لحظة بدي احكي شغله، انا ما بقى رح احكيكم طالما انتم كلكم كل ما احكي بتحكوا كلكم. لا لا TV ولا واحد واحد TV خلص. Thank you. صح، يبقى احنا في حاجات هنتفاجئ بيها. بدي بوس فيهم بوس. ايه لا عم اقول لك شو اول على اخر بدك ترجعي تسمعيها ورح تشوفيها. لا مدام، لانه مدام ماري قالت لها، قالت عن حنان انه كانت كثير حلوة وجوات الغنية، يعني في كل، يعني في حدا عم انا ما بقى كل ما واحد يحكي تقولوا له فلان قال ليش انزعجت؟ والمسيو لا انتبه على صوتك، سمعته كيف قطش. ما تعلي بقى صوتك، ريحه لانه déjà ما تفهميني غلط. لا ما تفهميني غلط، تعصبي تزعلي هلا. لا انا ما عصبت، مش كل ما احكي تقولوا لي معصبة. ايه لا عن جد حتى حلقة بدانتي. Okay رح اظهر اذا بتضلكم هيك. انا بظهر خلص، انا بظهر. اما ما قلت لك تظهر ظهرها ما في هلا بالصف. انا بس قصدي لكم مش كل مرة مدام قال هيك ومسيو قال هيك ومدري شو، عم لكم اللي عندي لكم اياه. شغله بس ما فينا نقضيها هيك. فهمتوا شو قصدي؟ ما فهمتيني، ما فهمتيني. انا فهمتك بس انت بدك تفهم ليه عم اقول لك. انا معك وحياة الله، معك وحياة قلبك معك انا، بس انه عم اقول لك مدام ماري الصبح قالت انه حنان كانت بركي لانه هي كانت قاعدة هون. ايه بس ما عم اقول لك انه شو الاصل، في صوت الجمهور واشياء كثير بتجي بدنايو. بس عم بعرف بس ايه ايه لا على ال TV. انا مدام لسلي، مدام لسلي مبين شيء كنت عم شد انا، ما في شيء. انا فتحت دمي او لا؟ ما فيني بقى اعطيكم تفاصيل عن ال prime من بعد ما تشوفوا هذا. قلت لكم en général نرجع ثانيين بعطيكم التفاصيل اللي بدكم اياها لكل واحد لوحده. مدام انا كنت حاسس حالي كثير مرتاح au contraire. لا كله كان مزبوط، ما كان في شيء غلط، بس انا كان معود عليك تغنيها احلى، بس هي ما كانت غلط، ما كان في شيء غلط. Oui, je sais, mais à propos de l'attitude que je Non, non, la résonance de la voix. حسيت صوتك شوي مسكر. بس ما بقى فيني اعطي تفاصيل بعدين. شو يا؟ خلص. Okay. تنين. تتذكروا شو عملنا السبت الماضي؟ انا ما كنت.